وحده، parce que كنت تكمل هكذا الاربعة تروح النفق مظلم، تما تعاود تولي منين جات تولي. تما انا نقول لهم برك هادو الغيورين تاع الوسمو تاع الفريق غير يدوروا بها، parce que كاين بزاف هنا شحامين يحبوا ياكلوا، فاهم؟ حنا الماتش اليوم درناه تما على وجوههم، راك فاهم؟ انا personnellement ما كنتش جاي، لو كان ما عيطوليش عباد وقالوا لي روح تلعب ما نجيش، راك فاهم؟ وهذا واش نقدر نقول؟ ما عندي ما نقول يا اخي. مشاكل اداريه. اداريه، هذه يا اخو règlement de compte بيناتهم تاع البلدية بيناتهم، والرئيس ولو هنا نبلغوا له سلام ولا ما كاش ربي يرحمه، فاهم؟ وكاين عباد هنايا يقول لك انا démissionnaire، ومن بعد لهنايا كي تجي دراهم la recette يجوا يسرقوها، فاهم؟ وكاين هذوك جماعة البلدية ياك ما عندهم règlement de compte مع البيرو هذا، تما هذا ويصفي في حساب هذاك، فاهم؟ وشكون المضرور؟ مضرور غير l'équipe، هذه هي المضروره. حنا اليوم درنا لعبنا ماتش كيما نقولوا، فاهم؟ حطينا واش كاين، لعبنا galerie فرحناها، كل واحد يروح لدارو. ها نكملوا grève حتى يبانك شي واحد، هذه هي الكلمة الاولى والاخرى. تسمى ما كنتش ناويين؟ ها ماناش ناويين نولوا حتى يعطونا المستحقات تاعنا، parce que خلاص الحق المس العظم، c'est bon، شدينا بزاف وحملنا بزاف، عام وحنا وحدنا، فاهم؟ عام وحنا وحدنا. انا لو كان نقول كلايم نضر ال football algérien ونضر الاربعه، alors ما نهضرش خير، فاهم؟ تسمى اليوم حنايا رانا دوكا هكذا الحق الموس العظم نكملوها باش كان نجو ما نجوش نونطريني ونجو، parce que تجي 15 jours وانت تجي هنا وحدك، فاهم؟ قرعه ما كاش اللي يشريها لك، هذه ماشي نهضر لك، هذه ابسط عفسه قرعه ما. انا نجو سمانه لهنا ونعاودوا نروح، فاهم؟ كملوا هكذا حتى يبان كاش خبر وكاش عفسه، والغيورين تاع الفريق نقول لهم ارواحوا بينوا روحكم، ماشي تحبوها من الاربعاء من البعيد برك، parce que ما حنا نحبوها من البعيد، راك فاهم؟ واللي جابها ربي، اللي جابها خير ربي يجيبها.